بدي اقول للامات انه اي طفل عندها ابنها عم يسعل سعله حاده، سعله قويه، حستها مش طبيعيه، تستشير طبيبه، خليه يفحصوا، يحط له السماعه على الرئه ليفحصوا لشو اذا فعلا سعله فيها بلغم او سعله ناشفه، لانه بيختلف العلاج. كثير بتغشنا مثلا بتقول لي انا ابني عم يسعل سعله فيها بلغم، اذا اعطيتها علاج على التليفون لسعله ناشفه بحبس له البلغم بالرئه باذيه. اذا قالت لي سعله ناشفه وعطيته سعله مثلا فيها بلغم، اعطيته سعله مثلا دواء لحتى يطلع له البلغم وهي سعله ناشفه، بصير هيج له السعله اكثر.